السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية المقطع عاوزكم تشتركوا في القناة، اوكي؟ تشتركوا في القناة، تدوسوا الزر الأحمر ده وتدوسوا الجرس لغاية ما يكون لونه يعني تدوسوا اول كده، اوكي؟ كده انتم دخلتوا في عائلتنا، عائلة الفخمين، اوكي؟ عائلة بودي فور جيمر، اوكي. اول حاجة في بداية المقطع انا عاوز اقول لكم صلوا على الرسول. اوكي، المهم طبعا زي ما انتم شايفين قدامكم انه في تحدي الاصوات، اوكي كويس. وتاني حاجة كمان اشتركوا في قناة صاحبنا دارك تون، اوكي؟ زي ما انا قلت لكم يعني وكده. فيلا نبدأ الموضوع. اوكي يا شباب، يلا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أساطير دارك تون في هذه الحلقة وستكون عبارة عن اختبار. طبعا يا شباب دلوقتي هنبدأ الفيديو. ثوان ما عليكم سوى معرفتها، ومدة الاختبار هي 5 ثوان، ويمكنكم أيضا إيقاف الفيديو والتفكير في الشخصية. لنبدأ الآن. اوكي يلا نبدأ. استعد. ثانية يا شباب، بس الموبايل علق مني وقفل. اوكي دلوقتي فيلا يا شباب دلوقتي هنعمل اول واحد ده. انا عرفته يا شباب، لكن انتم قولوا لي بقى في التعليقات، خليكم تفكروا. بنتن. يس، فزت يا شباب في اول مرة. واو، شكرا يا رفيقاي. لم أعد أشعر شباب انتم قولوها في التعليقات وانا عارفها. كلارنس صح ولا لا؟ تعالوا نشوف. يس، صح يا ولد. ده اسهل حاجة يا شباب، يعني اللي مش هيعرفه هيكون ما بيتفرجش على كرتون خالص. يعني احنا كنا بنتفرج واحنا صغيرين. بسيط. إنه بسيط. نعم يا ولد. ده كده واحد كان بيجي في سبيس تون، كان معاه بنت كما اعتقد، او هو شاب لكن مش فاكر اسمه ايه، لونه اصفر شعره. إنه إدريان. انا مش فاكره يا شباب، فخطأ لي. شيرود. انا اقول شيرود، انتوا بتقولوا ايه؟ اكتبوا لي تحت في التعليقات. إنه شيرود. صح اكيد. لدي فكرة، نصور أنفسنا بوجوه النجوم بدلا من وجوهنا. ده شهاب. إنه شهاب. نعم يا ولد. اوكي طبعا شباب الفيديو ده بيكون تحت في الديسكريبشن عشان تعملوا انتم التحدي لوحدكم وتقدروا تحطوه على اليوتيوب، يعني زي انتم عندكم قناة. واكتبوا لي تحت في التعليقات كام واحد انتم عرفتوا تقولوه، مع اني انا كنت عماله اقوله كده. اوكي طبعا الانترو في البداية عجبكم او لا؟ اكتبوا لي برضو تحت في التعليقات. والفيديو ده بيكون جزئين. الجزئين دولت هخليهم مع بعض في البرنامج ده بتاع المونتاج. فيلا نكمل. ده البتاع ده، البتاع الازرق ده انتم عارفينه، اللي نقار الخشب. إنه نقار الخشب. ايوه، لكن انا مش فاكر اسمه ايه. فيجيتا. لا استنى شويه، ده دراجون بولز لكن فيجيتا. انا متاكد. انتم رايكم ايه؟ إنه يس صح يا ولد، صح دراجون بولز. لا تقم برمي أشياء غريبة علي. ما اعرفش مين ده يا شباب. مين ده؟ بتاع الازرق ده. طلع صح، لكن انا قلت برضو غلط. لكنني سعيد. إذا عرفتم هذه الشخصية اكتبوها في التعليق. إلى هنا وصلنا لنهاية الاختبار، أرجو أن نال إعجابكم. اوكي يا شباب، كده نكون وصلنا لنهاية المقطع. اذا عجبكم المقطع دوسوا لايك واشتركوا في القناة، ورابط الفيديو ده بيكون تحت في الوصف. اوكي يا شباب، فبس ومع السلامة. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله بكرة او بالليل. النهاردة دلوقتي الساعة 1:59، وانا هحط ده قبل العصر، يعني الساعة 3 بالظبط قبل العصر. فبس ومع السلامة، واشتركوا في القناة، ومع السلامة.